كنا جينا restaurant صومالي. انت تجيك غريبة كيفاش يوطا في وسط الامريكان تلقى فيها صوماليين، هي فيها بزاف صوماليين وعندهم بزاف les restaurants هنا. هيا نروحوا نضربوا بها عشاء صومالي اليوم. بسم الله. هاي الدخلة بها مثلا البقرة، بصح راهم نقصي لها الصوت. هاو المنيو واسمه نور restaurant. No هاي هنا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How are you? الحمد لله. عصير is قريب. Can I bring؟ Voilà جينا لهنا بدينا نشوفو، قالت لنا وقت العصر الا معليش نصلي، هاي اللي راح تصلي، قلنا لها bien sûr صلي خذي راحتك ومن بعد نوردريو. Jamais كلينا في ال restaurant هذا، تما لازم نسقسوها واش حاجة المليحه واش الحاجة اللي تدور، وان شاء الله تكون ماكله مليحة. الصوماليين دائما ما يخيبونيش في الماكلة، وربي يتقبل منها ان شاء الله. ديسيدينا نجيبو هذا lamb هذايا، قالت لنا مليح الناس قاع يدوهم ونديوه lamb chops هادو مع الرز وسباغيتي نخلطوها، وزدنا سمبوسة، سمبوسة هذه تاع ال beef مليحة ان شاء الله تكون مليحة. Okay هاي وجدت الماكلة، بسم الله. ارواح هذا ال lamb مع rice و spaghetti noodles، وهذا كيف كيف. اصبر نجيب لهم سمبوسة، وهاي جات السمبوسه. نتكلوا على ربي ونقولوا بسم الله ونشوفوا، نعطوا لكم ال résultat. ها ال plat تاعي راه يبان الله يبارك، السمبوسه هذا راهي تبان مليحة، باش نشوفوا نتقرمش شوية ça va، كلش راه يبان مليح. خصنا نشوفوا هذا الغنمي لا طايب وشنو. فرشيطه لا لا normalement فرشيطه تاع الحديد، علاش تعطي لي بلاستيك مادام راني هنايا. خصنا نشوفوا لا خصنا نشوف هذا هو الامتحان الحقيقي اللحم كيفاش طايب. بسم الله. لا الحمد لله الماكلة مليحة كما قلت لكم. ما عجبتنيش هذه سباغيتي شوية، انا ماشي big fan تاع سباغيتي، ما نحبش شوية سباغيتي. المهم نعطي لهم على العموم اللحم ça va، نعطي لهم 8. ال price كما راكم تشوفوا طاحت لنا بين زوج 53 دولار، 53 دولار زوج عباد. انا كلينا السمبوسه وكلينا bien sûr وقرعه كوكا وحده، اذا كي تقسمها على زوج طيح لك واحد 26 27 دولار الواحد. كلينا بها الحمد لله. اذا حاجة شابه مليحة. اللي راه هنا في يوتا يجي سيها وسامة معاه publicité باطل نور restaurant، هذيك ها نور restaurant عند خالتك الصومالية. السلام عليكم وبصحتنا وبصحتكم.